البنات غنشارك معكم الحشوه خامسة ديال البطبوط، حتى هي كتجي واعره. حكيت هنايا البيض، ثلاثة البيضات. الصراحة هذا بيض بلدي ديال البط، ياك؟ البط الاوز ديال البط. صراحة تقدروا تستعملوا اي بيض، بيض بلدي، بيض العادي، المهم اللي متوفر عندكم. حنايا هذا البيض ديال البط غادي نستعملو وغادي نزيد عليه مرتديله محكوكه، كنزيد عليها مرتديله، كنزيد الزيتون مقطع طريفات. تقدروا تستعملوا الزيتون خضر، تقدروا تستعملوا الزيتون كحل، تقدروا تستعملوا الزيتون خضر، اللي بغيتو. كناخذ الخس ديالي ونقطعو، غسلتو، نقطعو حتى هويا طريفات هنايا. غنعمل فيها cornichon. كيف ما كتشوفوا كنزيد ال cornichon محكوك، زدت الخس، زدت ال cornichon، غادي نزيد دانون مسوس طبيعي. عندكم ديروا دانون حلو، اللي بغى يدير المايونيز راه يدير، ولكن انا كيجيني دانون طبيعي صحي مزيان. تقدروا تزيدوا فيها البنات خيزو محكوك، دانون naturel. غادي نزيد ال maïs. ال maïs صراحة البنات والله العظيم اللي زدت فيها الجعده، زدت فيها الجزر، غتجي بنينه وتجي صحية. المهم خلطت الحشوه ديالي كاملة صافي، كنبدا نعمرهم. البنات تقدروا تزيدوا فيها فرماج حمر. ندير صراحة البنات هاد الوصفة ديال الخبيزات هي اسهل وصفه بالنسبة للبنات اللي خدامين، اللي كيعيشوا بوحديتهم خدامين ولا كيقراو ولا هادي، زعما كيجيو معطلين وما يقدروا يوجدوا والو. كتاخذ خبيزات وكتعمرهم بهاد الحشوات الساهلين اللي ما كيطيبوا اللي ما حتى شي حاجة، يعني راه البيض دغيا كيوجد لك، المرتديله راه دغيا تحكيها صافي، وكتاخدي الزيتون كتزيديه، والخس راه دغيا يتقطع معاك. نتوما شفتوا كيفاش قطعته باسهل طريقه صافي. كتعمروا الخبيزات ديالكم مزيان. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الخبيزات ديالي، كيجيو بحال هذا الشكل هذا، صراحة كيجيو بنانين. نتمنى تجربوهم بصحة وراحة.